الحافلة السياحة في طابة وزيارة المشير السيسي إلى روسيا، ده بالإضافة كمان إلى ربط ما بين بالظبط إنه نفس توقيت الحادث تم في يوم محاكمة الرئيس المعزول في قضية ومش أي قضية التخابر، وده كان مطلوب بيه كمان لفت الأنظار عن إنه في رئيس بيحاكم بتهمة التخابر إلى العملية أو الحادث الأكبر اللي حصل في طابة. أعود وأستكمل تحليلي لما يفكر فيه الإخوان حاليا. اتفضل. دلوقتي الإخوان الكارت الأخير اللي بيلعبوا بيه اللي هو كارت الاختيارات والتفجيرات، وفي المقام الأول بيعتمدوا على الجماعات التكفيرية وإلى آخره، اللي هي لا يصح إن احنا نقول جهادية، ولكن يعني إعلاميا كما يعني ما بنقولش جهادية خالص، تكفيرية. تكفيرية. نعم. لأن الإخوان بتوفر لهم الدعم السياسي بين قوسين المعنوي والمادي، ثم النظام الخاص وبعض المؤجرين، دول اللي هم بيقوموا بالاعمال العنف من خلال جماعه الاخوان يعني. فده بالنسبه لان موضوع المظاهرات والمسيرات طبعا القدره على الحشد تكاد تكون شبه انعدمت، لان في اكثر من 60% من الداخل الاخواني اصبح سلبيا ومنزويا ولا يمتثل للتكليفات، فما بينزلش، وده اللي بيخلي المظاهرات تقريبا يعني ضعيفة، مش موجوده، ولو كانت موجوده العدد بقى قليل بشكل ملحوظ. فهو محتاج ان هو استراتيجيه اخرى. الفتره الجايه هيلعب سياسه اكتر منه مع استمرار حاله الحرب حرب الاستنزاف، بعض المناوشات والمناكفات اللي يحاول هو يربك بيها الداخل المصري، وتحديدا رقم واحد الجيش والشرطه. هيلعب سياسه اكتر، فهيركز على دلوقتي داخلين احنا على الانتخابات الرئاسيه ثم الانتخابات البرلمانيه. الاخوان عندهم ميكافيليه وبراجماتيين في تفكيرهم، فهيخش الانتخابات طبعا، بس مش هيبقى في مرشح علني باسم الاخوان، يعني مرشح الاخوان رقم واحد هيبقى الفريق سامي عنان، ده رقم واحد اللي هيدعمه الاخوان. طب ليه بقى جبت الكلام ده منين؟ لانه يعني التاكيد ان انت بتقولي انه الفريق سامي عنان مرشح قولا واحدا لان سامي عنان مع تقديرنا للرجل هو رجل امريكا، والاخوان يعني الخطا الاكبر اللي وقع فيه جماعه. برضه جبت الكلام ده منين عشان ما نبقاش بس بنقول كلام كده؟ لا مش بقول كلام، هو ده امر متعارف عليه، وفي كثير من يعني المستندات والوثائق اللي تؤكد ان الفريق سامي عنان يعني له علاقات ومصالح مع الداخل الامريكي. طب سيبنا موضوع امريكا، خلينا نتكلم على الاخوان، وحضرتك كنت واحد من شباب. ما انا بقول ليهم هيدعموه عشان امريكا والعلاقه. هيدعموا فريق سامي عنان اذا ما ترشح لانتخابات الرئاسه. سيادتك هو مش بس سامي يعني، لان الاخوان طبعا في علاقه او الصفقه ما بين مزدوجين، عفوا الصفقه القذره التي تمت ما بين الاخوان والامريكان عشان يوصلوا لسده الحكم، في مقابل الاخوان ينفذوا 1 2 3 ضمان امن اسرائيل الى اخره في المنطقه. فالاخوان لن يستطيعوا ان ينفكوا من هذه الصفقه، لذلك انا بوجه اللوم للدكتور حسن نفعه وغيره من اللي بيطرحوا مبادرات للمصالحه. ما فيش حاجه اسمها مصالحه مع الاخوان، استحاله هتبقى فيه مصالحه، ولن يقبل الشارع المصري بفكره مصالحه حتى ولو كان نيه الدكتور حسن نفعه خيره، ولكن في هذا التوقيت وبالاضافه لعدم اعتراف الاخوان باخطائهم وجرائمهم، طبعا استحاله ان احنا نقبل حاجه اسمها مصالحه لسبب بسيط جدا. انت بتعرض مصالحه على اساس الدوله هي اللي تمد ايديها. طيب لو افترضنا ان الدوله مدت ايديها، الاخوان عمرهم ما هيمدوا ايديهم على فكره. هم رفضوا اصلا الموضوع ده، هم اصلا رفضوا الموضوع. ما انا جاي لسيادتك اهو بقول لك عمر الاخوان ما هيمدوا ايديهم بالمصالحه. ليه؟ لان القيادات الحاليه حاطه ايديها في دين الامريكان، مش هتنفع. هم خلاص اتلوثوا، دخلوا المستنقع الامريكي، فاستحاله ان هو يتصالح معاك. بس انا برضو عايز ارجع لنقطه الفريق سامي عنان. ده رقم واحد. عايز ارجع للنقطه دي من خلال كلامك مع الشباب الاخوان اللي اكيد لسه عندك علاقات كتير بيهم. هل هم فعلا في حاله ترشح الفريق سامي عنان هم هيدعموا؟ انا جاي لسيادتك، ده رقم واحد طبعا. هو شباب الاخوان عفوا يعني مع احترامي لشباب الاخوان الا من رحم الله، ده اوردر بيجي له تكليف، ما فيش حاجه اسمه ما انا مش عايز اعرف الاوردر جه بكده يعني. طبعا. وهقول لك مفاجاه دلوقتي، الاخوان محترفين انتخابات، دي شغلتهم، فهم هيدعموا اكثر من مرشح. ممكن يكون سامي عنان رقم واحد بالنسبه لهم، لكن هيبقى في اكثر من مرشح عشان يفتت الاصوات، وعشان في النهايه يعني يضمنوا ان ممكن واحد من الثلاثه اربعه اللي هم هيدعموهم يصل لدرجه عفوا لجوله الاعاده، وبالتالي يبقى بعد كده المعركه تبقى سهله. طيب ممكن يكسبوا. وحاجه برضو لبعض الناس، وهقول مفاجاه للجمهور يعني. طب قول. طب المفاجاه وهي هيبقى فيها نوع من اللوم مع احترامي وتقديري لهذا المرشح. المفاجاه ان الاخوان لو استمر
لو استمر الأستاذ حمدين صباحي والتيار الشعبي في النغمة التي يواصل بها إعلاميا الترويج لها، هيبقى مرشح الإخوان. اللي هي ايه نغمه؟ النغمة اللي هي الجيش ما يتدخلش في السياسة، الفريق السيسي الأصلح له أن يظل وزيرا للدفاع، احنا مش عايزين نخش في دولة فيها فاشية عسكرية، إلى آخر هذه المقولات التي تخدم بامتياز على الإخوان المسلمين. التيار الشعبي وحزب الدستور والنحانيح أحيوا الأمل في نفوس الإخوان. مين النحانيح؟ التيار الشعبي، بأكد كلامي وكلامي بوجهه لكل الناس اللي سمعاني دلوقتي، التيار الشعبي وحزب الدستور والنحانيح، وحول عن النحانيح، أحيوا الأمل في نفوس الإخوان، ادوا فرصة ذهبية للإخوان يتنفسوا شوية. ليه بقى؟ ليه بقى؟ ما هو بيردد نفس الكلام اللي بيردده الإخوان، إن إحنا في انقلاب، وبس بيتكسف يقول فكرة. بس التيار الشعبي ما بيتكلمش طبعا على انقلاب خالص، بالعكس. اسمعيني بس، أنا هكمل. شارك في ثورة هكمل. هو مكسوف يقولها علنا، تمام، لكن تعالي راجعي مين اللي مكسوف يقولها؟ التيار الشعبي والاستاذ حمدين الى اخره. لا، راجعي كل التصريحات. ما انا فاهم، اللي يقول كده يتقطع لسانه. انا فاهم، انا جاي لستك. هو بيردد مقوله ايه؟ لا. الجيش ما يتدخلش في السياسه، وراجع كل التصريحات والبيانات، ده امر واضح ومفهوم تماما، وكل التيار الشعبي بيقول الكلام ده. والفريق السيسي يستحسن ان هو يبقى وزير دفاع، ومش عايزين الفاشيه العسكريه، وهكذا، وفي انتهاكات، وفي اعتقالات، وفي المعتقلين. الكلام ده بيتقال رسما وعلنا ومحدش يقدر ينكره، بيقول التيار الشعبي. ما انت بتخدم اخويا على الاخوان كده، تمام. فانا عاوز البوصله بتاعه الاستاذ حمدين، وانا بقدر تاريخه النضالي، انه يظبطها شويه. يا استاذ حمدين ابعد خالص عن الملف ده، اتكلم عن نفسك، اتكلم عن برنامجك، وانا اقدر لك، وانا اثمن ترشيح الاستاذ حمدين، ده في حد ذاته فيه ايجابيه، ان يبقى فيه مشهد انتخابي والى اخره. ولكن انك انت كل شويه تنوه وتيجي ناحيه الجيش، لا، غير مقبول. طب قبل بس ما اروح لسياده اللواء، عشان لازم اسمع تعليقه على النقطه دي بالتحديد. وهقول على النحانيح مين. طب ناجل موضوع النحانيح، فكرنا نسال عن النحانيح. فكره بانه استخدام التيار الشعبي ده على حد قول الاستاذ اسلام الكتاتني، وتاني انا باكد ان هو يعني اهميه دايما كلام استاذ اسلام الكتاتني، ان هو كان واحد من الاخوان في يوم من الايام، وان هو ما زال حتى الان قريب من هذه الدائره، ودايما بيكون عارف معلومات، بيكون عارف اتجاهات رأي، بيكون عارف قرارات ربما من داخل الدائرة المغلقة داخل الجماعة. لما يقول لنا بأنه التيار الشعبي أصبح هو الأقرب للإخوان، أو استخدمت تعبير أن هو عمل لهم متنفس جديد، أمل جديد، شايف الكلام ده إزاي؟ يعني هو في طبعا بعض الناس في أثناء الدعاية الانتخابية بتاعتهم عنده طريقتين. في طريقة أن هو يهد او يكسر في التيار الاخر او المنافس ليه، وفي طريقه ان هو يظهر قوته ويظهر ايجابياته. فالحقيقه ان حمدين صباحي، وانا مش هقدر يعني اقول غير ان هو ما تضيعش يا حمدين سنين اللي فاتت، ان كان لك رصيد عند الناس ما تضيعوش بان انت تخطئ خطأ عمرك. أنا بوجه تاني الكلام وصريح، حمدين صباحي ما تضيعش تاريخك. أنا بسمن فعلا ترشحك ده قرار جريء صحيح، ولكن اظهر نفسك كمرشح قوي، عندك إيجابيات، عندك برنامج يمكنك طب هو ايه اللي غلط انتشال مصر. لكن ان انت ما الذي اخطأ فيه الرجل حتى الان؟ انا عايز اقول لسيادتك حاجه، انا بوجه رساله لحمدين والانصاره، سواء في التيار الشعبي او الناس اللي فعلا في حزب الدستور او في اي حد تاني هيقترب من القوات المسلحه او هيشكك في القوات المسلحه او هيشكك كده. انت بتشكك في ثوره 30، يبقى بترجع الدوله كلها لمربع صفر. يبقى اللي هيقول كده يستحق، وانا بقول على الهوا، يتقطع لسانه. اللي هيقول بس كده معلش، بس هو لم يشكك في القوات المسلحه، هو فقط علق على فكره احترامه وحبه للفريق السيسي وتقديره لدوره، لكن هو بيرى من وجهه نظره انه بقائه في منصبه كوزير للدفاع هو الافيد لمصر. لا، ما هو بقى هو يخليه من فضلك. انا ما بقولش ان هو اللي يتقطع لسانه، انا بقول اي واحد هيشكك او يقترب من المؤسسه العسكريه يقتطع لسانه. نمره 2، ان هو يقول ايجابياته وهو وضعه ايه وهو عايز ايه وبرنامجه ايه، ومالوش دعوه الصالح ايه للمشير السيسي يعملوا ايه. هو قادر ان هو يتخذ قراره والبلد وراه بتعمل الصح ليه. انت خليك في نفسك، ما تتكلمش اكتر من حجمك.
اعرف حدودك ايه وحجمك ايه زي ما بيقولوا، واتكلم على نفسك. لكن ان انت تنصح الناس ده الاصلح له يبقى كذا والاصلح لنا يبقى كذا، لا، انت خرجت بره الدايره بتاعتك، وبالتالي انت بتقوي فعلا تيار الاخوان وبتاكد على كلامهم، وبتضر بالموقف ثوره 30 يونيو بالكامل. نمره 2، ان الناس المتخفيه اللي كل شويه بتطلع بكلام، والصفحات اللي بتطلع تقول وبتدعم وبتنشر اكاذيب ديت، يعني خلونا بس ننشد المبادرات اللي اتعملت وطلع ما حدش رد. الراجل الدكتور حسن نافع انا كنت بحترمه الحقيقه، لكن ان طلع مبادره وما حدش اساسا رد عليه، وراجع يقول ايه ده اصل الاخوان ما ردوش عليا. طب هي الحكومه ردت عليك ولا القوات المسلحه ولا الناس بتوع 30 يونيو؟ حد سال فيك من اساسه؟ يعني بس ايه، الناس اللي هي بيحس ان الاضواء خفتت من عليها فيطلع يقوم معامل فرقيعه عشان ايه، انا لسه موجود واصل ما حدش رد عليا. مش عايزين ندخل في النوايا، الله اعلم بالنوايا كانت سببها ايه. اذا كان اصل يعني ده حتى جدودنا قالوا اذا كان المتحدث مش عارف ايه يبقى المستمع ايه. انت طالع بتقول حاجه عكس 90 مليون، انت طالع بتقول حاجه بتثبت ان انت موجود. طيب. مع 200,000 الاخوان اللي خليني انقل على فكره كمان اللي اتكلم عليها الاستاذ اسلام، دعم الاخوان للفريق سامي عنان. وعايزه بس اقول كمان انه المتحدثين لحمله ترشح الفريق سامي عنان نفوا هذا الكلام جمله وتفصيلا، وقالوا ان دي اشاعات. ليه هذه الاشاعه بتطارد الفريق سامي عنان؟ الفريق سامي عنان كان في مهمه رسميه في الولايات المتحده في اثناء ثوره، هو مسافر يوم 23 يناير 2011، مهمه رسميه بيسافر فيها يا السيد رئيس اركان كويس. تمام. او احد وبعديها بيومين قامت الثوره. وبعدها بيومين قامت الثوره. احنا خلينا نقول ان، وانا لسه قايل من شويه، ان الثوره لغايه يوم 28 الصبح ما كانتش ثوره، كانت ناس ليها مطالب والامور بتتطور. طيب. ما كانتش ثوره. تمام. وبالتالي ما حدش يقدر يقول ان هو كان موجود هناك عشان ان دي ثوره. الفريق سامي عنان وكل ابناء القوات المسلحه اللي في الخدمه واللي بره الخدمه كويس على قلب رجل واحد، وما فيش حد هيطلع يشق الصف. ولو طلع وشق الصف نتيجه اي عامل او ضغوط خارجيه، نتاكد. انا عايز اطمن بس المشاهدين واطمن مصر، 90 مليون واحد في مصر، الناس بعد الثوره المصريين كلهم فاهمين وعارفين مين الصح ومين الغلط، وعارفين مين بيكذب ومين بيقول صح. واي حد بيطلع من الناس الكذابين اللي بيطلع يروج اشاعه او يقول اي كلام او ليه يعمل حمله اعلاميه، الناس دي بتبقى مفقوسه ومحدش بيتفرج عليه ولا بيصدقه غير هو بيصدق نفسه. تمام. فتاكدي تماما ان حتى لو حصل ضغط عليه، انا اتصور ان يمكن الفريق سامي عنان يدي صوته للمشير السيسي. نرجع بقى للنحانيح. مين النحانيح اللي حضرتك كنت بتتكلم عليهم؟ النحانيح اللي هم عندهم ازدواجيه حضرتك في المعايير من بعض منظمات حقوق الانسان وبعض الافراد وبعض والحركات الى اخره، بعض النشطاء اللي هو بيتباكى تماما على لما بيحدث القصة دي في النهاية بتقول إلى إن في تقصير من الدولة وفي تقصير من النظام، وإن هذا النظام بيمنهج هذا التقصير، إنه ده ممنهج عنده. ولما يحدث مثلا قتلى ومصابين ومن الجيش والشرطة يغض الطرف تماما. يعني مثلا لما نيجي مثلا الشهيد اللي استشهد وهو يتلفظ بالشهادتين في الطائرة التي ضربت بالصاروخ، ولما نيجي امبارح وقلت امبارح للإخوة اللي راحوا رحلة في جبل سانت كاترين والعاصفة الثلجية إلى آخره، فإن الجيش مقصر، مع إن الجيش ما قصرش على فكرة يعني. وقالوا كلمة كده في النهاية رموها في السوق اللي هي إيه؟ إني دول مصريين ولا أجانب، وهذا اللي بيحدث. يعني أنا أعرف بعض الصحفيين اللي لهم علاقة بالبدو نفى هذا الكلام جملة وتصفيق. دي اللي انتشرت على الفيسبوك. واحد من أصحاب المجموعة اتكلم على فين الدكتور البرادعي؟ وسئل إذا كانوا فين الدكتور البرادعي؟ وفين التويتات بتاعته؟ والأتوبيس بتاعنا بينضرب على الحدود بيتفجر.
فهي دي الفكره حضرتك. فين التويتات بتاع الدكتور برادعي؟ ساكت ليه يا دكتور؟ هو حلال لما السواق والناس والاتوبيس اتفجر؟ حلال ده يا دكتور برادعي؟ فين ما انت قاعد رايق ومزاجك 10 على 10؟ فين التويتات اللي بتعملها كل شويه تطلع شويه سم لمصر؟ فين الراجل ده؟ اشمعنى لما المصريين بيتقتلوا والاتوبيس بيتفجر وفي مين؟ بعد اذنك اسلام، اتفضل يا سعاده اللواء. وفي كوريين وجنب الحدود الاسرائيليه، ولسه المشير السيسي جاي هو ونبيل فهمي من امريكا، من روسيا، من روسيا، نعم. من موسكو، وعاملين اتفاقيه وفي محاكمه لمرسي. فين؟ هو بيجي له غيبوبه ولا بيجي له كوما ولا الستاره بتقفل اسود لما بيبقى في مصيبه على الوطن، وساعه ما واحد صباعه يتشك او يحصل له حاجه على طول يوم كاتبه لا عيب وحرام وبتاع ونقفز من المركب لما تصور ان المركبه تغرق عشان يحافظ على صورته بره مصر. لكن وقت ما مصر بتتدمر ويستهدف الكوريين، واحنا لسه عاملين اتفاق مع الكوريين ان يعملوا لنا مجمع بتروكيماويات والومنيوم ب 4.2 مليار دولار، وهيتعاونوا معانا في 4-5 سنوات. نقوم نفجر الاتوبيس الكوري لما لسه مرفوع الحظر السياحي في موسكو عن الروس، وجه فوجين سواح الى الغردقه لان الحظر قال لهم على المنطقتين السياحيين سواء في الغردقه او شرم، الحظر فك الحظر الروسي، وبدا السواح الروسي يجوا الغردقه وشرم يقوموا ضاربين الاتوبيس. نمره 2 والاهم، وده تعاون الاسرائيلي اللي الجبنه اللي ما يستحقوش يبقوا على ارض مصر، جبنه، وانا هعيد كلمه جبنه 20 مره. عايزين يجوعوا مصر ويجوعوا شعبها كويس، يقوموا يضربوا السياحه ويضربوا الكوريين، يبقوا ضربوا كام عصفور؟ منعوا الكوريين من استثماراتهم، منعوا السياحه. عايزين المصيبه الامريكاني اللي زي ما الاستاذ اسلام بيقول عليها، المصيبه الامريكاني ايه؟ ما هو اوباما دافع فلوس، اوباما دافع فلوس عشان الاخوان يوصلوا الحكم. طيب محمد مرسي بالذات والبرلمان. بس سياده اللواء معايا الاستاذ احمد كامل مسؤول الاتصال السياسي بالتيار الشعبي، حابب يرد على ما جاء في حديثنا النهارده عن التيار الشعبي. مساء الخير يا استاذ احمد. مساء النور يا استاذه. اتفضل. يعني انا استمعت، اولا برحب بحضرتك وبضيوفك، انا استمعت لما قاله الاستاذ اسلام حوالين دعم الاخوان المسلمين لحمدي صباحي. انا مش عارف هو بيجيب الكلام ده لا هو ما قالش كده من تحت يا استاذ احمد. الكلام ده هيبقى من تحت لتحت نظرا للنغمه اللي سائده في التيار واللي بتخدم على الاخوان، فده بيفيد الاخوان. انا مش ما قلتش ان في اتفاق او ديل يعني من تحت لتحت الاخوان هيدعموا، يعني هيدعموا الاستاذ حمدين من تحت لتحت، وهم مبسوطين بالكلام ده يا استاذ احمد، مبسوطين جدا. مبسوطين. طب حضرتك سالت المشير عبد الفتاح السيسي او اي حد من قاده الاركان الجيش، هل الجيش اتدخل في السياسه؟ هيرد عليك يقول لك ايه؟ هيقول لك لا. السؤال صح كده؟ بيقول لك انك لو سالت اي حد من القوات المسلحه هل من الصح او هل يصح انه الجيش يتدخل في السياسه، هيقول لك لا. نعم. اتفضل. يبقى حلو كده، يبقى كده معناه لما هرد على حضرتك هرد على سيادتك. طيب بس كمل كل النقاط وبعدين يرد عليك. اتفضل. معنى كده ان الاخوان هيدعموا المشير عبد الفتاح السيسي، ومعنى كده ان اي حد يطلع يقول بشكل ديمقراطي، ولا هذا لا يعيب احد، اني اقول ويقول التيار الشعبي اننا ضد التدخل المؤسسه العسكريه في الشؤون السياسيه. هذه قواعد ديمقراطيه ليس لها عيب، ولا يقلل من دور المؤسسه العسكريه، ولا يضرر من دور الوطنيه للمؤسسه العسكريه نهائيا. لكن فكره الفصل ما بين المؤسسه العسكريه كقوات مسلحه تحمي الوطن والحدود وبين الدور السياسي للدوله بمؤسساتها الدستوريه ويحكمنا الدستور، هذا كلام ديمقراطي. الحديث فيه لا يعيب حمدين ولا يدفع الاخرين تحت مسميات ان دوت هيخدم على لجنه الاخوان. هذا الكلام ليس لديه اي منطق لا من العلم ولا من الامور، ولا حتى الا لو حضرتك بتقرا الكف وحضرتك بتعلم الغيب، ده موضوع اخر. فلو حضرتك لاقي اتصال بالاخوان قول لنا حضرتك الاخوان بيقولوا ايه. طيب ممكن تسمعوا استاذ احمد عايز يرد عليك. هو بيقول لك انه الكلام اللي هم قالوه فكره انه فصل الجيش عن السياسه ان ده كلام منطقي، وانك لو سالت اي حد حتى الجيش نفسه. استاذ احمد هل تؤيد نزول الجيش؟ استاذ احمد هيأيدوا حمدين صباحي. هل تؤيد نزول الجيش في 3 يوليو يا استاذ احمد؟ نعم يا فندم. هل تؤيد نزول الجيش في 3 يوليو؟
اعيد دور الجيش في 3 يوليو؟ ده تدخل سياسي ولا مش تدخل سياسي؟ لا خالص. ما التدخل ده ايه؟ واجب وطني. ما التدخل ايه؟ وطني. دور الجيش اللي عمله في 3 يوليو نفس اللي بيعمله الجيش في سيناء. اللي عمله الجيش بيحمي ابناء الوطن من ان هم يتذبحوا ويقتلوا بعض. تمام. ده مش تدخل في السياسه. الجيش يعني مش سياسة؟ حمى شعب وحمى اراده شعبيه. نعم. في فرق كتير جدا بين ما فعله الجيش في 3 يوليو وما يفعله في سيناء، وان ده يسمى ان ده تدخل في الحياه السياسيه. ده يقولوا الاخوان، ده يقولوا الامريكان، لكن ما يقولوش الوطنيين. لكن لما نتكلم على فكره يا استاذ احمد، لم يكن مجبرا الفريق السيسي وقياده القوات المسلحه انها تاخد قرار انها تنزل وتدعم الشعب المصري. ده راجل وزير دفاع. المجبر الوحيد فيها فده اسمه تدخل سياسي يا استاذ احمد. لا يا استاذ احمد ما نلعبش بالالفاظ. لا دي سياسه. هو انحاز للشعب ليه؟ لا الشعب نزل عمل ثوره. الثوره دي ايه؟ الثوره عندما نزل الشعب المصري وانحاز اليه الجيش، دي وطنيه مؤسسه عسكريه. جميل صحيح. جميل. طب انت لما تشكك في الوطنيه اللي هي سياسه دي، اللي هي سياسه يا استاذ احمد، انت شايفه شاكك ازاي؟ يعني انت شايفه ازاي؟ ما هو كل شويه بيقول ايه الجيش ما يتدخلش في السياسه. طب خلاص ما كانش الجيش نزل بقى في 3 يوليو. لا يا استاذنا الجيش عندما يحارب في 73 مش معناه انه دخل في السياسه. الجيش لما يدافع عن الامن القومي المصري، وجزء منه الامن القومي المصري البشر اللي عايشين جوه البلد دي، هو ده الامن الاول للجيش المصري. أن يدافع عن الامن القومي الشعب المصري مش معناه تدخل في السياسه. التدخل في السياسه معناه يعني حضرتك تطلب من الجيش ان هو لما احنا نزنق ينزل يساعدنا، وبعد ما يساعدنا نقول له شكرا مالكش دعوه بشؤون البلد. يعني ايه شؤون البلد؟ ايه بقى شؤون البلد؟ شؤون البلد. طب ما حضرتك يا استاذ الفاضل، يا استاذ الفاضل بتتلاعب بالالفاظ يا استاذ. دي سياسه بحته ان انا انزل انحاز ثوره شعبيه ضد نظام. ايوه ضد نظام. وكان افراد هذا النظام يعملوا بهذا النظام اللي هم القوات المسلحه اللي رئيسهم الاعلى رئيس الجمهوريه، انحازوا لثوره ضد هذا النظام. يبقى دي اسمهاش سياسه يا راجل؟ حرام عليك اتق الله. ده السياسه يا راجل، ده ثوره. ده الراجل كده، الراجل شريك في الثوره. ده مش سياسه، دي ثوره يا استاذ الفاضل. ما حدش ينكر ان الجيش ليس مش دور وطني. ده الجيش شريك في الثوره يا استاذ احمد. بلاش تلاعب في الالفاظ. لحظه بلاش تلاعب في الالفاز. طيب معلش طب اتفضل يا استاذ احمد، خلينا نسمعه. طيب ماشي. لا احد ينكر ان الجيش المصري شريكا في ثوره 30 يونيو، وكما هو ايضا كان له دور في 25 يناير واشتكي في 25 يناير. لا احد ينكر هذا الكلام. اكمل بس كلامي خلاص. في فرق ما بين الكلام اللي حضرتك بتقوله وان في دستور بيحكم البلد. البلد دي بيحكمها الدستور بيحدد صلاحيات. هو ما كانش في دستور زمان يا استاذ. لحظه بس يا استاذ، كمل الفكره. احنا عايزين نبني بلد للديمقراطيه ولا نتكلم بعبث؟ متفق مع سيادتك، احنا عايزين الديمقراطيه. بس نسمع بعض لان احنا كده مش سامعين حاجه. اتفضل. في دستور استفتي عليه شعب مصري، وحدد صلاحيات المؤسسات القضائيه، وحدد صلاحيات الحكومه، وحدد صلاحيات القوات المسلحه. تمام. صح كده؟ هذا هو الكلام. احنا نلتزم بهذا الدستور. وايه اللي خالفه الجيش؟ وحدش قال ان هو خالف. نحن نتحدث عن الطلب، لا احد يتدخل في السلطه القضائيه. طب وانت ليه تقول الكلام ده؟ طيب ما هو بدل الجيش ملتزم بهذه القاعده، ليه انت حضرتك تروج ليه كل شويه؟ والاخوان بيروجوا نفس النغمه يا استاذ الفاضل، ويقولوا ان في انقلاب حصل في 3 يوليو. يا استاذ اسلام هذا الكلام كان فزاع يا استاذنا. الامر الثاني، ثواني يا استاذ احمد، الامر الثاني حضرتك بيجي مفردات زي الفاشيه العسكريه، زي مفردات ان في اعتقالات. هل هم استخدموا بيستخدموها؟ معلش استاذ احمد، سؤال مباشر، هل استخدمتم هذه الالفاظ فاشيه عسكريه او معتقلين؟ حضرتك استاذه حضرتك اعلاميه واكيد تابعتي اللقاءين. انا بس عايز اسال حضرتك تديله اجابه سريعه. يا استاذ اذا عندما نتحدث عن تدخل للمؤسسه العسكريه في الشؤون، هي المؤسسه العسكريه سياده اللواء بس لو سمحت سيبه لو سمحت يرد. خليه يكمل فكرته. اتفضل يا استاذ احمد. عندما نتحدث عن استقلال القضاء وعدم التدخل في الشؤون القضائيه، ده منطق ديمقراطي. جميل. لما اقول لا تدخل للمؤسسه العسكريه في الشؤون السياسيه، متفق مع سيادتك. دي نقطه. عندما اتحدث على ان هناك انتهاكات لحقوق الانسان مع شباب بيتم اعتقالهم، دي نقطه اخرى ليس لها علاقه. يا استاذ احمد مفيش حد معتقل يا استاذ احمد. انتهاكات اوامر ضبط واحضار يا استاذ احمد. صحح مفاهيمك. انا موافق يا استاذ. اللفظ ده بيقوله الاخوان يا استاذ احمد. يا استاذ مظبوط، انا معاك. طيب سياده الجمله الاخيره لان انا هقول لك على حاجه بس. اولا القوات المسلحه لم تتدخل في الحياه السياسيه، لان اذا اعتبرنا اللي عملته القوات المسلحه في 30 يونيو عملته قبلها في 25 يناير
تدخل ولا مش تدخل. نمرة 2 قول لي ايه وجه التدخل اللي بيتم في الوقت الحالي. نمرة 3 عشان انت تروج للمقولة دي. ايه معنى ان انت تكرر نفس الكلام اللي بيقولوه الاخوان وجماعات الاخوان وصفحات الاخوان؟ يعني حضرتك بص ما تستخدموش اسلوب لا تقربوا الصلاة. طيب. وترجع تقول انا ما بقولش. معلش جملة أخيرة استاذ احمد لان انا التتر على الهوا خلاص. تكرير كلام الاخوان وغير الاخوان. هو انت حضرتك مش بتقرا قرآن في الصلاة والاخوان بيقروه هو انت كده بتردد كلامهم؟ هو بيتكلم على الفاظ سياسيه يا استاذ احمد. ده مستقبل بلد، ده وطن بيضيع وانت بتأيده مرشحه. انا بقول ايه مش ايه ده وطن بيضيع. ده وطن هتضيعوه بالكلام باللعب بالالفاظ. والله ما بيضيع حد. والله بتضيعوا الوطن. طيب استاذ احمد انا هوجه له بس كلمه بسيطه بهدوء يعني مش كده. استاذ الفاضل معلش استاذ احمد لسه معانا؟ ايوه مع حضرتك. جمله اخيره اتفضل. يا استاذ انا كل اللي اقوله ان احنا ما حدش فكره المزايدات وفكره لا احنا مش بنزايد والله. الكلام المجزأ من مضمونه ده لا يفيد امه ولا يفيد بلد. اوكي خلينا نتكلم اذا الحديث ارفع شعار رابعه وخلص يا استاذ. لا بلاش كده. لا بلاش كده. لا لو سمحت لو سمحت يا سياده اللواء اسمعني بس بعد اذن حضرتك. خلاص فكره بقى ارفع شعار رابعه وارفع ما اعرفش ايه الكلام ده تروحوا لاي حد. وطننا ومصر كلنا بنحبها وخايفين عليها. امال بتدمر الوطن ليه؟ يا استاذنا دمر الوطن. يا فندم ما ينفعش نقول انه بيدمر الوطن. طيب مختلف ازاي محدده. طيب انا انتوا اللي بتدمروا الوطن مش احنا اللي بندور الوطن. لا احنا مش هنحولها ان احنا هنقعد نقول لبعض مين بيدمر. انا بشكرك استاذ احمد كامل مسؤول الاتصال السياسي بالتيار الشعبي شكرا جزيلا. كمان بشكر سياده اللواء محمد الغباشي الخبير الاستراتيجي واستاذ اسلام الكتاتني احد شباب الاخوان المنشقين. انا بشكركم جميعا ويا ريت ما كناش نوصل ابدا لفكره انه اي يعني جهه او اي فرد يوجه للفرد الاخر تهم بانك بتخرب البلد او انك يعني اي اتهامات. انا بشكركم شكرا جزيلا. للاسف وقتي انتهى وبشكر حضراتكم وان شاء الله. يا استاذ ايمان لحظه هي كلمه واحده بس. انا كان كلامي محدد ان ما تستخدمش نفس الالفاظ والهتافات والشعارات اللي بيرددها الاخوان عشان ما تخدمش عليهم. تصبحوا على خير.